يعطيكم ألف عافية. وصفتنا اليوم إن شاء الله رح تكون من الكيكات المميزة. رح نعمل كيكة السنيكرز، وإن شاء الله رح نعملها بطريقة وطعم جدا رائع. تابعوا معي الفيديو وتعالوا نشوف خطوات العمل خطوة بخطوة. أول إشي هون رح نعمله، رح نحضر للكيك. رح نحتاج حبتين من البيض يكونوا عنا بدرجة حرارة المطبخ، نص معلقة صغيرة من الفانيلا السائلة، ممكن تستخدموا الفانيلا البودرة، 3/4 الكاسة من السكر. هلا هون باستخدام المشبك اليدوي رح أخفقهم كثير منيح مع بعض حتى يفتح عندي لون البيض. طبعا السكر اللي أنا استخدمته هون هو سكر حبيبات. هيك عندي تمام. هلا هون رح أنزل نص كاسة من الزيت النباتي، رح أرجع أخفقهم مع بعض حتى تتجانس عندي كل المكونات. مدة الخفق عندي هون كانت دقيقة. هون رح أنزل كمان نص كاسة من الحليب السائل. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون دافي. برجع بخفقهم، وبهيك عندي الخليط السائل جاهز. هلا هون رح نحضر للطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج كاس من الطحين، ورح نحتاج كمان هون نص كاس من الكاكاو. رح نحتاج 3/4 المعلقة من البيكنج باودر، أنا هون حطيت معلقة ونص صغيرة. ورح نحتاج ربع معلقة صغيرة من بايكربونات الصوديوم اللي هي نفسها الصودا. رح أحط هون ربع معلقة صغيرة من الملح. بهيك عندي المواد الجافة جاهزة. هلا هون لازم ندخلهم. طبعا لما تيجوا تنخلوا الكاكاو مع الطحين بتاخذوا نتيجة أحسن. هيك عندي الطحين جاهز. هلا هون رح أنزله فوق الخليط السائل. طبعا بننزل أول دفعة، برجع بخلطهم كثير منيح حتى يذوب عندي الطحين. وأول ما يذوب عنا هون الطحين رح أنزل الكمية اللي ظلت. كمان هون الكمية اللي ظلت بنزلها على دفعات. الهدف هون إنه ننزل الطحين على دفعات حتى ما يكون بخليط الكيك أي إشي من تكتلات الطحين. هيك عندي الدفعة الأخيرة، برجع بخلطها. رح أورجيكم هون قوام الخليط كيف بيكون. هيك عندي القوام. هلا هون الخطوة الأخيرة رح أنزل ربع كاس من المي السخنة. برجع هون بحركهم كثير منيح. طبعا لما ننزل المي رح يكون عنا الخليط شوي سائل. رح أورجيكم القوام. هيك عنا خليط الكيك صار جاهز. رح استخدم هون البايركس الحجم الوسط. رح أدهنه هون بالزبدة، ممكن تدهنوه بالسمنة، ممكن تدهنوه بالزيت النباتي والطحين، ممكن تدهنوه بالطحينية، برجع لكم. بنزل خليط الكيك كلياته، وبهيك عندي صينية جاهزة حتى أدخلها الفرن. رح أحكي عن الفرن. رح يكون عنا على درجة حرارة 180، الرف الوسط. الخبز طبعا بعد النص ساعة اختبروا الاستواء. أنا هون أخذ مني تقريبا 35 دقيقة كانت جاهزة الكيكة. هيك عندي أول ما طلعتها من الفرن، أول إشي هون رح أعمله، رح أعمل ثقوب بالكيك، وبعدها رح أخليها على جنب حتى تبرد شوي. ورح أحضر هون لخليط الفول السوداني. رح نحتاج معلقتين كبار من الفول السوداني. رح أدخلهم هون الميكروويف تقريبا مدة 30 ثانية. ورح أحط هون معهم معلقة من الشوكولاتة، بالإضافة إلى نص كاس من الحليب السائل الدافي. طبعا الحليب هون رح أحطه على دفعات وكل شوي أحرك فيهم. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للخليط الفول السوداني، في حال مش متوفر ممكن تستغنوا عنه، بس هو بيعطي نكهة كثير طيبة لكيكة السنيكرز. ممكن تستبدلوه ب3/4 الكاس من الحليب السائل الدافي، تحطوا عليه معلقة ونص من الكاكاو المحلى، تخلطوهم كثير منيح مع بعض وتشربوا الكيكة فيها. طبعا هون أنا نزلت الخليط والكيك عندي كان سخن حتى يشرب شوي من الخليط. هلا هون بحط البايركس على جنب وبحضر لخلطة التوفي. بالنسبة للتوفي هون رح نحتاج 3/4 الكاس من السكر. رح أحط هون الطنجرة على الغاز. طبعا عنا الغاز في البداية رح يكون على العالي. كل شوي كنت أحرك الطنجرة بهاي الطريقة حتى يذوب عندي السكر. أول ما أشوف عندي السكر ذاب حركته هون في المعلقة، ولما ذاب عندي منيح وطيت الغاز. ولازم نتأكد عنا هون إنه الخليط ما فيه أي إشي من تكتلات السكر. هيك عندي الخليط ممتاز. طبعا بهاي المرحلة طفيت الغاز ونزلت تقريبا هون 30 جرام من الزبدة. ذوبت الزبدة هون على حرارة السكر. بعدين هون رح أنزل كاس من الحليب السائل. طبعا عندنا هون الحليب السائل بننزله على دفعات حتى إنه ما يفور معنا الخليط لفوق. هون طبعا عندي الغاز شغال لكن على نار واطية. نزلت هون كل كمية الحليب. بترك الحليب السكر يغلو حتى يذوب عندي السكر. هون ذوبت معلقة كبيرة مليانة من النشا بمعلقتين من المي. طبعا معلقة النشا هون عنا لازم تكون مليانة. نزلتها بحركهم،
وأول ما يبلش عندي يثقل هون الخليط راح أنزل هون الفول السوداني. راح أحكي بالنسبة للفول السوداني طبعا هو محمص لكن من غير قشر، الأفضل إنكم تستخدموه من غير قشر حتى ما يكون معكم الخليط مر. هون راح أتركه يغلى تقريبا مدة 5 دقائق حتى يثقل عنا الخليط، وعلى طول بشيله من الغاز وبحطه فوق الكيك. طبعا هون راح أنزل كل الكمية وراح أوزعها، وبهيك عندي الكيك صار جاهز. طبعا هون راح أتركه يبرد بدرجة حرارة المطبخ، بعديها راح أدخلها الثلاجة. بالنسبة للثلاجة هون أنا تركته تقريبا مدة 3 ساعات. هلا هون التزيين ذوق شخصي، زينوا بالطريقة اللي بدكم إياها. أنا هون زينت بكاس من حبيبات الشوكولاتة وحطيت عليهم 3/4 الكاس من الكريمة. الكريمة السائلة هي كريمة حلويات. دخلتهم الميكروويف تقريبا مدة دقيقة وراح أحركهم كثير منيح. مش متوفر الميكروويف ممكن تذوبوهم على حمام مائي، وممكن كمان تسخنوا الكريمة وتحطوها فوق حبات الشوكولاتة. طبعا هون بنزل الخليط كلياته، وزينت هون كمان بقطع السنيكرز، قطعتهم كثير صغير ودخلتهم الثلاجة. تقريبا هون أنا دخلتهم طول الليل، ممكن تدخلوهم تقريبا مدة ساعتين حتى تجمد عندكم طبقة التزيين وتقدموها. ما شاء الله الطعم بجد رائع. وصفة كيكة السنيكرز هاي من أطيب الوصفات اللي اشتغلتها، بتمنى إنها تعجبكم. جربوها وأعطوني رأيكم فيها. وهاي وصفتنا، إذا عجبتكم وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.